اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا محمد صابر، انا عباس الذي اتصلت بك بامس، قلت لك كسرنا ظهوركم وسوف نكسر ظهوركم. ايه المشكلة؟ عادي عادي، اهدأ بس على حالك. المهم اللي يضحك في الاخر يا ابا الحسن، انت واخد بالك؟ المهم مش كسر الظهور. الامة مرت بمحن اكبر مما هي فيه. يعني التتار استجلبتموهم عن طريق الخنزير، يعني نصير الدين الطوسي كان اكبر مرجعية شيعية كالخنزير السيستاني والخنزير خامنئي، وهدموا بغداد، قتلوا 2 مليون في 40 يوم، واستباحوا الشام كما هي مستباحة الآن. لكن اجتمعت الأمة بقيادة علماء مصر، وكان هناك قائدا أتى فضحر التتار وأذلكم وأدخلكم إلى سردابكم مع حقيركم الموهوم المزعوم مهديكم، واخد بالك؟ وظللتم في هذا السرداب من 656 هجرية إلى سنة 600 سنة. والله إن خروجكم الآن ستلقون حتفكم، لأنه لا يمكن لطائفة أن تنتصر على أمة. هذا مستحيل تاريخيا، مهما جاءكم من دعم صليبي ودعم صهيوني، ومهما تخاذلت الأنظمة العربية، فالأمة حية باقية ما بقي قرآن ربنا، باقية ما بقيت سنة نبينا. فإن انتصاراتكم زائفة. لو أنتم رجال ما أتيتم بالصليبية تنصركم، وما استعنتم بالصهاينة ينصرونكم. إن خنزيركم النافق الخميني في 1981 كان يأخذ سلاحه الذي يحارب به عراقنا العريق من اليهود، وكان يقول اللعنة على اليهود النصر للإسلام. فاعلم يا أبا الحسن أن الأمة حية باقية ما بقي فينا كتاب ربنا وسنة نبينا، وما بقي علماؤنا المخلصين البعيدين عن السلاطين. وإنكم بخروجكم على الأمة واستباحتكم لدماء أهل السنة 2 مليار سني أنتم ستلقون حتفكم، وإن هذا اليوم قريب. واعلم أننا لن ننتصر عليكم، بل سننتصر على أمريكا وعلى روسيا وعلى البوذ وعلى الهندوس وعلى الصهاينة الملاعين وعلى كل من كان ضد لا إله إلا الله، بما فيها الأنظمة الحاكمة. أي نظام يعادي ويضاد لا إله إلا الله سوف نسحله بأحذيتنا. شكرا يا أبا الحسن.